Salut à tous et salut à toutes. Salut mes chers élèves, j'espère que vous êtes au top, Inch'Allah Ta'ala. Et merci, premier mot, de me rejoindre à cette nouvelle vidéo dans laquelle on va commencer notre série de la boîte à merveille. Ne quittez pas. Reste avec moi. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي التلاميذ مرحبا بكم فيديو جديد. لا فيديو البارتي الثالثة إن شاء الله من السلسلة ديال الأسئلة المتوقعة فيما يخص لا بواط أميرفاي ديال التلاميذ ديال الأولى بكالوريا. بداية كنبغي نشكركم بزاف وكنوجه لكم تحية كبيرة فين ما كنتو على التفاعل الكبير ديالكم وعلى الثقة ديالكم اللي عطيتوني. مكملين إن شاء الله تعالى في السلسلة المتوقعة ولا الأسئلة المتوقعة ديال لا بواط أميرفاي. وكيف ما العادة لي دو سيونس اللي فاتوا شفنا 7 كيستيون في 7 كيستيون. هاد لا سيونس طلبتوا مني اننا نزيدو نتعمقوا شي شويه في لي كيستيون. داكشي علاش كيف ما كتشوفوا طابلو بلان بلي زانفورماسيون بلي زيفينمون اللي غادي ينفعوكم باش انكم تفهموا الروايه مزيان. وزياده على هادشي نعطيكم لا ميثود ديال لي ريبونس وكيفاش دير تعامل مع السؤال وانت ما فاهمش لي كيسيون ولا كيفاش نديرو نفهموا لي كيسيون ديالنا. لان بزاف ديال التلاميذ كيقول لي استاذ حنا عارفين لي زيفينمون وعارفين الاحداث ولكن بروف ما كنفهموش السؤال. دونك علاش؟ لانك انت فاهم ليفينمون بالعربيه خصك ضروري تدخلو وتعبئو بدي زيفينمون ولا بدي فوكابولير اللي كيخصوها باللغه الفرنسيه. نبداو على بركه الله. ولكن قبل ما نبداو بغيت نفكر صديقي وصديقاتي الا كنتي كتشوفنا من لاشين ديال اليوتيوب فما تنساش انك تابونا وتفعل زر الجرس وتخلي لنا واحد اللايك زوين. ولا كنتي كتشوفني من لاشين ولا من لاباج ديال الفيسبوك ما تنساش انك تبارطاجي وتخلي لنا واحد التعليق زوين وكذلك لايك ولا جادور. وهذا الشيء غادي يزيد يطلع على فيديو لتلاميذ وحدين اخرين كيف ما كتشوف باش حتى هما يستافدوا لان الوقت ما بقاش بزاف. دونك يلا بارطاجي لا فيديو مع الاصدقاء ديالك، بارطاجيه في لي جروب اللي هما كبار، بارطاجيوه في لي جروب واتساب. ما كاينش هنا شي واحد فيكم اللي ما داخلش 3 ولا 4 ديال لي جروب في واتساب. بارطاجيو باش نكمل معكم لا سيري ان شاء الله حتى التالي. ومازال عندي لكم دي زوتر سوربريز ان شاء الله اللي غادي يكونوا. دونك خليكم على القرص وتبعوا معي. دونك نبداو على بركه الله بالسؤال الاول في هاد لا فيديو وهو لا كيسيون نيميرو 15 اللي داخله عندنا في لا سيري. حنا غادي مكملين، كنا خدمنا 14 كيسيون في لي دو سيونس اللي فاتوا. دابا نخدموا واحد 5 كيسيون لان ما قدناش، كنا باغيين نمشيو 7 ساعات السبوره عمرات ولي كيسيون هادو وازنين خصني نضبطوهم مزيان. دونك شنو هو لا كيسيون الاولى؟ quel est le jour néfaste pour les élèves؟ جيم سيد يقدروا يزيدوها لكم. دونك قال لك سيدي ما هو اليوم نيفاست؟ هو اليوم المشؤوم. شنو كتعني لي نيفاست؟ هو اليوم المشؤوم. قيد معايا الفوكابولير. هو اليوم المشؤوم بوغ لي زيليف. شكون هو اليوم المشؤوم بالنسبه لي زيليف؟ بالنسبه للتلاميذ ديال المسيد، بالنسبه لي زيليف دو ليكول كورانيك. وي اي وعطاونا سؤال واحد اخر وقالوا لنا بوركوا، علاش هو داك النهار هو يوم المشؤوم. دونك طريقه الاجابه غتنفعنا بزاف هنايا. دونك انت ما تجيش ديريكتومون وتكتب هو لو باغ اكزومبل هو لو ماردي. حنا كاملين كنعرفوا بان يوم الثلاثاء هو هذاك اليوم المشؤوم بالنسبه لي زيليف دو مسيد. ولكن انت ما تدخلش ديريكتومون، حاول يفهمك بانك المصحح بانك راك عندك واحد لا ميثودولوجي ديال لا ريبونس اللي ذكيه بزاف. دونك شنو غادي دير؟ غادي تجي تحيد هاد كال، حيدها من الميموار لان داخله في السؤال. غتبدا لنا من لو جور. هيا لو جور نيفاست، زيد هنا سيل فو بلي واحد لاكسون. لو جور نيفاست بور لي زيليف، ركز معايا على لي زيليف راه اكسون هنا واكسون هنا. اي لو ماردي هو يوم الثلاثاء. وهنا عندنا البدايه ديال الشابيتر الثانيه. وهاد لي كيسيون هادو كاملين كيخصوا الشابيتر الثانيه باش تزيد انت تعرف وتعمق فين انا راني خدام معاك في الشابيتر 2. لي كيسيون اللي مورانا كاملين تقريبا خدامين في الشابيتر 2. هادو سي سون دي زيفينمون ولا دي كيسيون اللي يقدروا يقولوهم لك الا حطوا لك الشابيتر الثانيه. دونك لو جور نيفاست بور لي زيليف اي نكتب اي لو ماردي
هو يوم الثلاثاء. درت فيرغول هنا. دائما الدراري لي كيسيون اللي كتكون عندهم فيهم بوركوا اما كنجاوبوا عليهم بباسكو ولا كنجاوبوا عليهم بهاد الكلمه باش يبين باش تبان بانك شي شويه وازن وشي شويه فاهم. ما تجاوبش بحال كلشي ودير باسكو، دير كار لان لان هي بحالها بحال هذه سي اون كونجونكسيون دو كورديناسيون. نجاوب بطريقه ذكيه. كار سي لو جور دو لا ريسيتاسيون دي فيرسي. ركز معايا نعطيك ليفينمون باش تفهمني. يوم الثلاثاء هو كان واحد اليوم بالنسبه لسيدي محمد ولا بالنسبه لكاع لي زاليف اللي كانوا في المسجد، واحد النهار اللي كيعرضوا لي فيرسي كورانيك اللي بداو يحفظوهم من بدايه السنه. دونك هادشي علاش كان واحد النهار اللي ما كيحملوش. علاش؟ لان عندهم فيه العراضه وكانوا كياكلوا فيه القتله بلا باغيت دو كونياسي دو فقيه ديال الفقيه. حنا غادي نعرفوا شكون هو الفقيه. دونك تري بيان. دونك شنو غادي نقول لهم؟ علاش كان يوم مشؤوم؟ الا سولوني غادي نقول لهم لانه هو اليوم اللي كانت كتكون عندهم العراضه ديال الايات القرانيه اللي كانوا كيحفظوهم من بدايه السنه. دونك لا ريبونس ديالي غتكون كيف التالي. دونك شنو غادي ندير لهم؟ كار. انا كتبت لك هاد كار بالاحمر باش تفهم علاش كنهضر معاك. كار سي لو جور لانه هو اليوم دو لا ريسيتاسيون دي فيرسي. لي فيرسي كورانيك. دونك لي فيرسي كورانيك هما الايات القرانيه. دونك هنا هذا هو لا ريبونس ديال هاد لا كيسيون. ندوز لا كيسيون الثانيه واللي هي نيميرو 16 عندنا في لا سيري. تبارك الله فين وصلنا. دريسي لو بورتري دو فقيه. دابا حاليا شنو قالوا لي؟ قالوا لي خصني ندريسي البورتري ديال الفقيه. دونك الدراري فاش يقولوا لكم البورتري ولا لي كاركتيرستيك، كاين البورتري ولا لي كاركتيرستيك. وبعد المره البورتري كيقولوا لكم اي بيرسوناج خصك تعرف لها البورتري ديالها. شنو هو البورتري ديالها؟ بحال اللي كتقبضها ودير لها واحد لا ديسكريبسيون، بحال اللي كتوصفها لنا. وفي الوصف كاينين عندنا دو بورتري. عندنا البورتري فيزيك واللي هو يعني مثلا هنا فاش عطاوني غير لو بورتري باش نضبط معاك ونوريك حتى لي كيسيون كيفاش يقدروا يتحطوا. هنا مثلا قالوا لي لي بورتري وخلاوها مفتوحه. كاينين دو تيب ديال البورتري، كاينين جوج انواع ديال البورتري. كاين عندي لو بورتري فيزيك واللي هو الوصف الجسدي ديال داك الشخص، وكاين عندي لو دوزيام بورتري واللي هو لو بورتري مورال وهو الوصف ديال لا مونطاليتي، يعني د العقليه د الفكر ديالو هو كيفاش داير لداخل، يعني شي حاجه اللي ما كتشافش. كاين نصفو جسديا ونصفو مورالمون. تري بيان. نصفو جسديا وكذلك نصفو مورالمون. دونك هنا عطاوني لو بورتري ما حدوا لي لا فيزيك لا مورال، نعطيهم داكشي اللي عارف في الفيزيك وفي المورال. Très bien. Donc, شكون هو لو فقيه؟ Donc, le فقيه est un grand maigre. شكون هو لو فقيه est un grand maigre. هنا جمعت لكم دو زادجيكتيف. grand كتعني لأنه واحد الراجل اللي هو كبير في اللاج. maigre كتعني بأنه واحد الراجل اللي نحيف، يعني رقيوق شي شويه، ماشي واحد الراجل غليظ ولا شي حاجه، يعني رقيوق. دونك شنو عنده؟ ا بارب نوار. لا بارب نوار. البارب هي زينة الرجال، هي لا بارب نوار هي اللحيه. دونك عقل معاي على لا بارب نوار. دونك عندوش اللحيه بيضاء، هو عنده اللحيه سوداء. وسيل فو بلاي بارب راه سي ان نون فيمينان. دونك حتى نوار خصها تكون افيك او ا لا فان. ركز معايا في التويشيت اللي كنعطيك كيفاش دير تجاوب، وكنعطيك الاخطاء اللي ما نبغيكش تطيح فيهم. وهاد الاخطاء كيطيحوا فيهم بزاف ديال التلاميذ، يقدر ينسى او، يقدر ينسى اس، يقدر ينسى شي حاجه. دونك بارب نوار افيك ركز معايا افيك ركز. دونك دون لي زيو. هاد دون سي ان برونون ريلاتيف. راه عندكم في لي كور ديال لا لونغ ضروري هما عندكم في البروغرام، غير ما عرفتش واش هاد العام وصلوا معكم اليوم ولا ما وصلوش معكم اليوم. دونك تري بيان. لي زيو دون لي زيو يعني العوينات ديالو لونس دي فلام.
يعني لونس دي فلام، يعني كيلونسيو واحد الشرارات. وهنا نقدروا نزيدو نقولوا لونس دي فلام دو كولير كمعلومه اضافيه، يعني يقدر كيكون كياتيغي ولا تشوف من عويناتو خارجين واحد الشرارات ديال الغضب. وهذه واحد لافراز اللي كاينه في الشابيتر الثانيه، وراه عندنا فيها واحد لا فيغور دو ستيل اللي هو ليكزاجيراسيون او بيان ليبربول. كندخل لك هنا وهنا باش نخليك عايش معايا، خصني تفهمني. يعني مثلا هنا هاد لافراز هادي راه فيها واحد لا فيغور دو ستيل اللي هي المبالغه. واش كيخرجوا منه شرارات؟ ما كيخرجوش منه شرارات، غير درنا لو ناراتور درنا واحد المبالغه باش يبين لنا بان الشوفه في العينين ديالو هي واحد لا سورس ديال لا سوفرانس ديال سيدي محمد وكاع ديال لي زيليف. يعني غير الشوفه ديالو كتخلع. هذاك الشيء علاش قالنا كيلونسي من العوينات ديالو دي فلام، يعني واحد الشرارات ديال الغضب. لا بغيتي تزيدو تما دو كولير تزيدو دو كولير، سي با غراف. دونك تري بيان. نمشيو لا تخوازيام كيسيون. Quels sont les drames de لاله عيشه؟ دونك شنو هما لي درام ديال لاله عيشه؟ فاش كنقول لك انا لي درام يعني بحال نقول لك داك لي زينوي او بيان داك لي بروبليم اللي كانت عايشه لاله عيشه. غادي نفسرهم لك بشويه علينا، لان لاله عيشه شكون هي لاله عيشه؟ شفناها في لا سيونس اللي فاتت، هي لونسيان فوازين. شكون هي لاله عيشه؟ هي لونسيان فوازين. دونك لو بروبليم نقدر نكتب لهم انا لي درام دو لاله عيشه سون. انا قلت جاوبتك ديريكت لان الصبوره الدراري ما قداتنيش. نقدر نقول لهم لي درام دو لاله عيشه اي ولا سون، خصني نقول سون ما نقولش اي. لو بروبليم دو سون ماري avec son associé، يعني لو بروبليم دو سون ماري المشكل ديال الزوج ديالها avec qui؟ avec son associé، مع الشريك ديالو. يعني الراجل ديال لاله عيشه كان شارك مع واحد السيد وكان بغى يجمع له ويطوي له في الكابيتال ديالو كامل، وكانوا هذوك المشاكل كتعاني منهم لاله عيشه. تري بيان. وغادي نشوفوا دي زيفينمون ودي كيسيون وحدين اخرين غادي نزيدو نديطايو بيهم. دونك واخا اي بوي لو غومارياج، الراجل ديال لاله عيشه غادي يبغي يتزوج وغادي يدي بنت الحلاق، بنت الكوافور. تري بيان. غنعرفوا شكون هو داك الكوافور وغنعرفوا حتى السميه ديالها من بعد. دونك تري بيان. عندنا دي كيسيون. دونك لو بروبليم دو سون ماري يعني لي بروبليم، يعني المشكل ديال الراجل ديالها مع الشريك ديالو، كانوا وصلوا حتى للدعوه وصلوا حتى للمحكمه. اي بوي لو غومارياج دو سو ديرنيي، وهو كذلك بغى يتزوج عليها وبغى يدير ما يسمى بلا بوليغامي. وهنا فينا نديرو تعدد الزوجات اللي هو لا بوليغامي باغمي لي تيم اللي متوقعين انهم يتحطوا لكم في لا برودكسيون اكريت. حاولوا تركزوا عليه. دونك نرجعوا هنا لا كيسيون نيميرو 4. كومون سابيل سون ماري؟ شنو سميت هذا الزوج ديال لاله عيشه؟ شنو سميتو؟ شنو سميت الزوج ديال لاله عيشه؟ الزوج ديال لاله عيشه سميتو مولاي العربي. سي مولاي العربي. وهنا زدتكم واحد الاجابه ولا واحد الحاجه خليوها اضافيه، ولا خليوها واحد الحاجه اللي هي بور فافوري كما كنقولوا بالصبليونيه، بور فافوري ولا ما عرفتش كيفاش كيقولوا لها. شنو المهنه ديالو؟ لي سولوني كيل اي لو ميتيي دو مولاي العربي. فاش خدام مولاي العربي؟ شنو هي الخدمه ديالو؟ ركز معايا، كنعطيك دي زيفيرمون اللي هما مهمين وكنعطيك معلومات دي زانفورماسيون على الروايه ديال لا بواطا ميرفاي غيخليوك تفهم ويخليوك تعرف تجاوب. دونك سي ان فابريكون دي بابوش. مولاي العربي سي ان فابريكون صانع ماذا؟ فابريكون دي بابوش. شنو هما لي بابوش؟ هما البلاغي، كنقولوهم حنا في مدينه فاس كنقولوا لها البلغه، لاننا حنا مشهورين مدينه فاس مشهوره بالبلغه وهذا الشيء راه معروف. دونك وسميتو يعني فابريكون دي بابوش كيصنع لنا البلغه. حنا في مدينه فاس هنا كنقولوا على هذا السيد هذا الخراز، كنقولوا عليه خراز. نتوما ما عرفتش في بلاصتكم شنو كتقولوا عليه، واش خراز ولا طراف. مهم ان المهنه السميه كيف ما بغيت تكوني انت، فين ما بغيتي تكوني انت، في من مدينه شنو كتقولوا عليه، ولكن كيصنع لنا اللي هما لي بابوش واللي هما الشرابل اولا البلغه، يعني كيصوب الشربيل وكيصوب البلغه. حنا في مدينه فاس كنقولوا عليه خراز. تري بيان.
نكملوا لا كيسيون لا ديرنيير كيسيون. قال لك اسيدي ركز معايا في هذا السؤال مزيان. اومسيد يعني هذا الكيسيون غيكون معلق في المسيد. اومسيد وداروا لنا فيرغول. كاتيل ديكوفير لونفون. اومسيد شنو اكتشف؟ ديكوفير اتيل ديكوفير هي لو فيرب ديكوفرير مصرفنا في الباسي كومبوزي دايرين لنا بلانتيغوغاسيون باش تفهم. ديكوفرير هو يكتشف. شنو اكتشف لنا لو ناراتور ولا لونفون في المسيد؟ شنو اكتشف؟ شنو هما الاشياء اللي اكتشف؟ دونك ركز معايا. لونفون ا ديكوفير لوسيليتي يعني الطفل اكتشف لوسيليتي. شنو هي لوسيليتي؟ هي القساوة. صافي لوسيليتي هي القساوة. دو كي دو موند يعني قساوة العالم. وكان كيشوف بأن العالم قاسي عليه بزاف. كيشوف بأن العالم قاسي عليه بزاف. اي لا fragilité de son petit corps. دونك لا fragilité هي الهشاشة ولا الضعف ديال لو بوتي كور ديال الجسد الصغير ديالو. دونك شنو اكتشف سيدي محمد؟ شنو اكتشف لو ناراتور؟ شنو اكتشف لونفون في المسيد؟ اكتشف القساوة د العالم سي لوسيليتي دو موند. اي اكتشف كذلك لا فراجيليتي دو سون بوتي كور. دونك هنايا الا لاحظتي معايا السؤال مفهوم. ندوز نشرح لك واحد الحاجه ديرها معاك في البوش ديالك زوينه. الا لاحظتي معايا عندنا هنا هاد الكلمه اللي هي لوسيليتي وعندنا لا فراجيليتي. هادو سو سون دو مو اللي هما مضادين. هادو جوج كلمات اللي هما مضادين. هذيك الجمله تما عندنا واحد لا فيغور دو ستيل اللي مشهور بزاف. هاد الفيغور دو ستيل في الوقيته اللي كنلقاو جوج كلمات مضادين وشي شويه كاينين متباعدين بيناتهم كلمات كيكون تما واحد لا فيغور دو ستيل اللي هو لونتيتاز. كيكون واحد لا فيغور دو ستيل اللي هو لونتيتاز. عقل عليه. انا عطيتك في هاد لا فيديو كملتهم لك السبعه. عطيتك 7 د المعلومات. عطيتك 5 د الاسئله وجاوبت على الحبيب عليهم. وكذلك عطيتك 2 فيغور دو ستيل فهمتيهم من خلال دي فراز اللي دازوا قدام عويناتك بغيتك تاخذهم وتستافد منهم في ديك اللحظه. دونك ليكزاجيراسيون اللي هي ليبربول اي لونتيتاز في الوقيته اللي كنلقاو جوج د الكلمات مضادين ومتباعدين. دونك هنا غادي نكون وصلت لنهايه هذا الفيديو. نتمنى انك تكون تمتعتي معنا وخديتي معايا دي زانفورماسيون اللي غادي ينفعوك ان شاء الله نهار الجهوي. كنتمنى لكم اخوتي التوفيق. الا كنتو باغيين البارتي الرابعه ما تنساوش. باغي البارتي الرابعه بارطاجي هذا الفيديو. لا كنتي باغي البارتي الرابعه بارطاجي. ما تعولش على واحد اخر. انت خصك تبارطاجي. انت خصك تبارطاجي. ما تعولي حتى شي واحد تقول لا ما بارطاجيتش انا غير بارطاجي واحد اخر. لا انت اللي كتشوفي دابا وصلتي معايا للتالي بارطاجي. الله يعطيك الرضا باش وليدات وحدين اخرين حتى هما يستافدوا. خليت لك الراحه. ميعادنا ان شاء الله غدا ان شاء الله فيديو جديد. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.